جبنا الاول الصورة بتاعت إلسا وحطينا على الكمبيوتر، وحاولنا يعني نظبط المقاس كده على قد تقريبا الكيكة اللي هي هتبقى الفستان. حاولنا يبقى المقاس برضو مظبوط. نظبطه على الكمبيوتر ونطبعها، وبعدين نلزقها على الورق اللي هو زي عامل زي الفلين كده، بيبقى تخين شوية. هنلزقها دلوقتي، بس احنا هنطبع دلوقتي نسختين، وهتبقى النسخة من ناحية والتانية العكس بتاعها عشان تديني الايه الشكل الوش والظهر اهي. يعني دي بصة الناحية دي، واحدة بصة يمين وواحدة بصة شمال. وهنلزقهم بقى على الورق اللي هو الفلين ده. خلاص، اللي هو ورق مش عارف، بس هو بيتباع بورد كده او ورق كده تخين، لو ما عندكيش ممكن على ورقة تخينة شوية، اللي هو الورق التخين شوية بتاع الرسم. بس وهنبتدي بقى نقطعها. خلاص، هنعملها بالكتر او بالسكينة او باللي عندك. وبعد كده بعد ما لزقناها هنحط اللي هي زي الخشبة بتاع اللي هي بتاع المشاوي دي هنحطها من تحت كده، وهتديني الشكل ده، عشان ده اللي انا هحطه في الاخر في فوق الكيكة. عملنا بقى الكيكة العادية طبعا بالطريقة، الكيكة الجاهزة دي عملناها وحطيناها في الطبق البايركس، هتديني الشكل ده. هبتدي اقطعها، هقسمها بس بالنص، احشيها بقى احشيها زي ما انت عايزة، احشيها بالكريم ده او الفروستنج زي ما انت حابة. من النص. لو مش عايزة تحشيها وتسيبيها كده خلاص، احنا عملناها في الطبق زي ده. بعد كده احنا جينا حطينا لها نقطة الوان للفروستنج ده عشان تديني اللون اللي هو اللبني ده الحلو ده. وهنحطها بقى، ممكن نستعمل الكيس اللي فات ده نحطه، بحيث نحط على الكيكة، او ممكن نحط الفروستنج كده اللي هي اللي بتوزع الفروستنج ده، بحيث ان هي اعرف اوزعها. هي طبعا صعبة شوية، فانا جات لي فكرة ان انا اجيب اللي هي عارفة القاعدة بتاعة الميكرويف بتلف، بتبقى سهلة. فانا ممكن اشيل بقى القاعدة كلها بتاع الكيكة دي واحطها على زي المروحة بتاعة الميكرويف دي. والله فكرة حلوة، يعني ممكن فكرة ادتني زي شكل نفس الحاجة بتاعة الحلواني بالظبط اهي، عشان تبقى سهلة ان انا اظبطها واعمل الديكور بتاعها. دلوقتي بعد ما اهي حطينا الحاجات كلها، خلاص الفروستنج دي ولفيناها كلها كده بالشكل ده، هبتدي بقى احط الحاجات اللي هي زي حاجات بيسموها الحاجات اللي هي السكر دي او كده. بص انا دلوقتي حطيناها كلها، انتي برضو ممكن تحطي اي لون يعني، بس هي دي اللون اللي جه عندي ابيض وازرق كده، بحيث تديني الشكل. فضل شوية من الكيكة هحط عليه فروستنج وهعملهم زي ممكن نقفل بيها بقى القاعدة بتاع الفستان كده، بحيث ممكن نعملها زي نستعمل المعلقة بتاعة الايس كريم ونعملها كور صغيرة، بحيث تديني زي زي الكيك بولز اللي بيسموها دي، اللي هي الكور بتاعة الكيك. وهنحطها برضو في اللي هو السبرينكلز ده الابيض او اي لون انتي تحبيه، بس يعني دي اضافة، لو مش عايزة يعني تحطيها مش مشكلة. فبحيث ان انا هلفها داير بحيث ان يعني تدي شكل في الاخر في القعدة يعني. وهنحطهم كده كده بالمنظر ده واحدة واحدة. طبعا يعني كل الكلام ده هيتحط في التلاجة عشان تجمد شوية اهي. وهنفضل نحط بقى واحدة واحدة كده داير حوالين الكيكة كلها. بعد ما انا خلصتها دلوقتي وحطيت اللي هي التوبر من فوق دي او الصورة اللي احنا عملناها، شوفي الشكل بقى جميل ازاي. بس شفتوها كده شكلها في الاخر، حتى بنتي معجبة بيها اهي عشان دي تورتة عيد ميلادها. بس وده بقى الشكل النهائي اهو. ولو عجبكم الفيديو ده يا جماعة، يعني ياريت تعملوا سبسكرايب واشتراك في القناة بتاعتنا
عشان يوصلكم كل جديد. احنا هنا حطيناها في التلاجة لازم برضو عشان تجمد. ونشوفكم مرة تانية في فيديو جديد، وما تنسوش تشتركوا معانا وتحطوا لايك وسبسكرايب وكل حاجة. يلا سلام.